بغيتي خاتم en diamant ولكن ما بغيتيهش بالذهب الابيض، بغيتيه بالذهب rose. اليوم غادي نوريك جوج من احسن les modèles اللي ما غاديش تفوتي فيهم 15000 درهم، مليون ونص. Le modèle الاول un modèle carré واللي فيه double anneau، يعني انه صحيح بزاف. Le modèle فيه un carré الوسط اللي فيه un serti invisible، donc كيبان بحال حجره وحده وكيبان اللمعان ديالو كيبري بزاف، و bien sûr كيجي في اللبسه ديالو باين وكيجي شاد الصبع كامل. وهذا le modèle كيبقى غير ب 15000 درهم، يعني مليون ونص. و le modèle الثاني un modèle ovale واللي الوسط ديالو فيه حجر diamant baguette، وهذا le modèle حتى هو بطبيعة الحال en or rose، وفي اللبسه ديالو كيجي très classe وكيجي طالع شوية، فيه un pavé في الجناب، يعني انه مسيرتي في l'anneau ديالو واللي كتعطيه un charme ديالو. وهذا le modèle كيبقى غير ب 13500 درهم. الا بغيتي تكوموندي شي خاتم من هادو اللي بريزونتيت ليك، ما عليك الا تصيفط ليا او تصيفطي ليا un message sur.